هسه هاي طريقة طبخ النشا. 4 لتر مي ولتر مي بارد. تعال هنا نشوفهم. هنا نحط النشا ونذوبه بمي بارد وننتظر شوية هذاك المي يحمى. اهم شيء نذوب النشا بالمي البارد زين قبل ما نحطه هناك بالمي الحار، هم نحركه حتى يعني يذوب زين. هسه المي صار لنا، المي راح يفور. قبل ما يفور نذب المي هذا ذيك العفو ونحضر على نار هادية. هسه نرجع نشوفكم شلون. هسه بدا يعني يدخن شوي، نص النار على نار خفيف. شوف قرب، هاي من صار كلش يعني ثخين نطفي النار ونخبط زين. الخلطة الأخيرة تعال شوفوا منا شلون بالجدر شوفوا. هاي صار النشا، شوفوا شلون كريمي. وشكرا.